اللي واقعة مقابل العمارة اللي كنا فيها. شوفوا أكرمكم الله، هذه ساكنين فيها الناس، مياه القذرة أكرمكم الله في ال rez-de-chaussée. شوفوا هم éclaté، voilà، حتى ال carrelage تنفخ. عنده دوكا 7 سنين. شحال؟ 7 سنين ملي راه هكا، 7 سنين لا حياة لمن تنادي. voilà، هذا bloc ساكنين فيه الناس. شوفوا دوك نشوفوا هاهم لك حوايج الناس، les balcons ساكنين يعني. إيه، شوف من نتيجة. وهاوليك البالكون اللي كنا فيه، ال bloc اللي كنا فيه. الحمام يخرج منها، تشوف. voilà، اللي ولا مرتع لكل الافات، مع العلم انه هذا العمارة وكل العمارات الطابق السفلي اللي هو ال rez-de-chaussée كلهم فارغين ومش مغلوقين، يعني مفتوحين، يعني اللي يجي يدخل ويدير يعني كل الموبقات ويروح. هذا bloc E، voilà، حي بالعلي علي، bloc E. Voilà، هامليك شوف الناس، هامليك سكان هنا ساكنين. voilà، يعني انت ساكن في bloc اللي ما يتوفرش على كل شروط. هامليك شوف شوف، حنا ما نقدروش نجوزو منه، الله غالب، mais معليش حاولوا. voilà، مياه القذرة رانا جايزين فيها يا ربي. voilà، شوف هامليك هادو soi-disant supprimés شوية، سوبريميوهم السكان، مازال مياه قذرة. شوف هذا bloc déjà مشقوق هنا، شوف الشق. كاع مشقوق من فوق حتى لتحت. شوفوا خاوتي، هنا رانا في حي 90 مسكن بالعالي عليك في حمراء العين. هذه العمارة كلها كما راكم تشوفوا عمارة فارغة، شقق فارغة، والناس راهي تعاني من أزمة السكن. voilà، شوفوا أكرمكم الله، شوف يعني والله تتأسف، صور غنية عن التعبير، خلاص مانيش قادر نزيد. voilà، شوفوا خوتي، دوك نزيدو نطلعو هذا لتحت برك، rez-de-chaussée بركا. هاوليكم المخرج. voilà، دوكا نطلعو premier étage. هذه رسالة اللي اتهمونا بأننا ناس تاع فتنة ولساننا طويل، معليش نقول لهم ارواحوا شوفوا برك، راضيين كل شيء. voilà، هذه premier étage خاوتي، البيبان ما كاش، تواقي ما كاش. voilà، هنا الفنون الجميلة كيما راكم تشوفوا. voilà، هنا I am happy، I am not happy. Voilà، حي 90 مسكن بالعالية الجلالي بن دباب. هذا هنا المخرج. voilà، شوف هنا شعلوا النار déjà، tellement abandonné، tellement ما كاش، ما كان حتى اهتمام. ليك ال barreaudage ما كاش. هاوليكم خاوتي، شوفوا ال barreaudage نحاول منحي. voilà، balcon تاع النمل، يعني حتى الانجاز، مؤسسة الانجاز وطريقة الانجاز، المعايير حدث ولا حرج. هذه كان من المفروض انها تكون salle de bain ولا حاجة، ما كاش الباب كيما كل الشقق، ما كاش الباب، ما كاش النوافذ. هاي لكم كوزينة. هنا النار راهي شاعلة. voilà، شوفوا voilà، نزيدو نطلعو ولا بزاف، نزيدو مازال الخير قدام خاوتي، اروحوا معنا اكرمكم الله. قنينات الجوعاء. كيف هذا شعلوا فيه النار ثاني، ولا شعلت النار من دارت ماس، الله اعلم. Voilà، هاي la vue، هاوليك primaire، هاي لكم la vue. كيف كيف مازال هنا النار راهي في ال cage d'escalier. بال masque tuyau ما تفروهاش. راكم بيبان ما كاش بيبان، بيبان باقي غير la trace تاع البيبان. Voilà la trace تاع ال compteur، disjoncteur plutôt. هاوليكم les prises، شوفوا les prises ونحوهم يا ابن عمي. بالكون كيف كيف، حديد تاع ال balcon، interrupteur ما كاش، لافابو ما كاش. استغفر الله، عيب وعار كبير في بلدية وفي دائرة تحصي آلاف طلبة السكن وسكنات مغلقة ومهملة. شوف هذا عمارة مجهورة مهجورة ومجهولة. هنا هذه المفروض نجيبو لها الراقي، المفروض يكونوا سكنوا واحد الناس. شوف، حول ولا قوة إلا بالله. مازال الخير. Dernier étage خاوتي نختموها. Voilà هنا كان السقف، mais حنا خممنا ها ليكم الحمام، حنا قلنا معليش نحو السقف ونرجعوه هنايا طراس خير. Voilà السقف ما كاش. Voilà بالك خرج لنا غير كاش لفعه منا ولا كاش حنش. ما كفاوناش الحنوشه، الحنوشه راهم بزاف. هاوليكم شوف قرمود ما كاش، طايح كسر. نحاو ال chaufferon تاع القرمود ونحاو القرمود، البيبان. يعني هنا في ظل، في غياب كل السلطات المعنية كلها بدون استثناء. هاوليكم شوف داك ال plafond، يعني شوف توحد ربي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هكذا والناس راهي تعاني من أزمة السكن وراهي تضغط وراهي. شوف هاي لك، هاي لكم، هاوليك plafond، ما تبقى من ال plafond كسب. Voilà هاي لكم طرق الإنجاز والمعايير والإهمال واللامبالاة والتخريب والسرقة وكل الأوصاف المشينة والأعمال المخلة بالحياة والمشينة. هذا الشيء مفروغ منه. Voilà هذا مشقوق complet من الفوق لتحت، ندخلك عندي للدار مشقوق كاع. كوارث، شوف كوارث. هاي لك وراك يا مصالح الصحة والنظافة. Voilà هذه الدخلة تاع ال bloc. الناس نحو اللوحة هذه، اللوحة هذه. شوفوا احد السكان هاك معنا. هاوليك هذا bloc déjà تحت مشقوق. شوف هامليك les fissures. Voilà هامليك حتى ال premier étage ثاني les fissures. Voilà باش ما نصوروش les balcons تاع الناس حتى الفوق. كوارث، كارثة. المسؤولية تكليف وليست تشريف يا ناس، لو دامت لغيركم لما وصلت إليكم. ديروها مليح في بالكم. ونختموا بالقول. هاوليك شوف خلاص.